كاين واحد، non ما ليه هما عمرهم يجيوني la chaîne ويسبوني وكذا، وانا نحي في les commentaires. هم زادمين بعتهم واحد يسميوه nouveau حركي، هو حركي تاع الصح. هو من نهار بدا الكورونا فيروس ما دار حتى حاجه، نصائح للشعب الجزائري كيفاش ت contrer الفيروس، كيفاش نعاونوا الناس في الجزائر، ما دار والو، ويسمي روحو زعما nationaliste. نهار كامل هو هاو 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 هاو، زيتو زيتو زيتو. واش بيه قسامك؟ غير ينبحوا على زيتوت، mais اعطينا نفعونا بحاجة ما كاش. نبيح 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 حتى وين خليتونا شغل كأننا راح ندافع على زيتوت. انا نقول لكم برك انا من نبيح، هذا ما كان. راكم كي الكلاب، البلاد راهي في ازمة وانتم هو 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 زيتو زيتو زيتو. يا اخي ما احنا يا اخي.